أكبر حفرة صناعية لاستخراج الألماس في العالم، وأكثر ثقب غامض على الإطلاق. لم يدخلها سوى الروس، ومنعوا غيرهم من باقي الجنسيات الدخول إليها، وما زالت إلى اليوم لغزا يحير العالم. يحظر الطيران فوقها خشية امتصاص الطائرات إلى القاع، ويتطلب من الشاحنات قطع مسافة 8 كيلومترات على شكل دوائر للوصول إلى المنجم، الذي يبلغ عمقه 525 مترا وقطره كيلومتر واحد و200 متر. بلغت قيمة الألماس المستخرج منها 17 مليار دولار. كل ذلك حدث في مكان مجهول في وسط برية سيبيريا، حيث تقع بلدة تعرف باسم ميرني. هي المنطقة الوحيدة التي يتواجد فيها البشر لأميال من الغابات الكثيفة حولها. لم يكن أحد يسمع بهذه القرية المجهولة، ولكننا الآن نحدثك عن قرية تعيش في العصر الحجري، حيث لا اتصالات ولا كهرباء ولا حضارة، لكن وجود ثقب عملاق في وسط القرية ينتج عنه كمية غير طبيعية وغامضة من الألماس. هذا هو ما شجعنا لننقل لك قصتها في هذا الفيديو. فما سر هذه القرية؟ أصل الحكاية: السوفييت. عام 1955 كان الاتحاد السوفيتي لا يزال يعيد بناء نفسه بعد الحرب العالمية الثانية، وتطلب الأمر ثروات هائلة ومليارات الدولارات، وذلك لإعادة البناء وتطوير البنى التحتية لمواجهة أمريكا خلال الحرب الباردة. وعملا بهذه الخطة، وظف الاتحاد السوفيتي فريقا هائلا من الجيولوجيين السوفييت على أمل العثور على آثار مواد كيميائية في التربة تشير إلى الألماس. وخلال غربلة الرواسب في شرق سيبيريا، وجد 3 جيولوجيين علامات تشير إلى وجود الألماس في المنطقة. وبحلول عام 1957 أمر ستالين ببناء منجم ميرني للألماس. وبالرغم من القوى العاملة الضخمة التي كانت تتولى عمليات الحفر، إلا أنهم واجهوا عدة مشاكل، بالإضافة إلى الصقيع الذي كان أكثر تلك المشاكل تعقيدا، إذ أن الأرض في سيبيريا مغطاة بطبقة سميكة من الجليد يصعب اختراقها ويستحيل البناء عليها، مع درجة حرارة تصل إلى 40 تحت الصفر. وكان الطقس قاسيا لدرجة أن إطارات السيارات كانت تتحطم، حتى أن الزيت كان يتجمد في المحركات. كانت تستمر هذه الطبقة الجليدية لمدة 7 أشهر من السنة، وهذا يعني أن أمام العمال 5 أشهر فقط للعمل، وهي مدة غير كافية. لذلك لجأ السوفييت إلى استخدام المحركات النفاثة لإذابة الجليد والديناميت لتفجير التربة الصقيعية، وبذلك تمكن المهندسون من حفر الأرض والوصول إلى منجمهم المنشود. وبحلول عام 1960 أصبح المنجم الذي يحمل اسم مير جاهزا للعمل. اللغز الغامض. خلال الستينيات من القرن الماضي، وصل المنجم إلى ذروة إنتاجه، حيث كان ينتج 10 ملايين قيراط من الألماس سنويا. 20% منها كانت بجودة الأحجار الكريمة، وتلك نسبة من أعلى المعدلات في العالم. أثارت هذه الأرقام الكبيرة والتي تبدو خيالية الشكوك لموزعي الألماس، حيث أن كمية الألماس الذي يزعم أنه يستخرج بدا جيدا لدرجة يصعب تصديقها، خاصة أنه منجم صغير مقارنة بالمناجم الأخرى، لكنه كان أكثر إنتاجية. فأرادت شركة دي بيرس، وهي أكبر موزع للألماس في العالم، الحصول على إجابات حول معدلات إنتاج المنجم. وخشيت الشركة في مرحلة ما أنها لن تتمكن من شراء الإنتاج الكامل للمنجم، وهذا ما يمكن أن يفقدها سيطرتها على السوق. ليطلب ممثلو دي بيرس عام 1970 القيام بجولة في المنجم لمشاهدة الإنتاج بأنفسهم، واستغرقت الموافقة على الطلب 6 سنوات. وبحلول الوقت الذي تم فيه السماح للممثلين بالوصول إلى المنجم، لم يكن أمامهم سوى 20 دقيقة فقط للقيام بجولة مع المرافق، وبالكاد كان الوقت كافيا لمعرفة ما الذي يجري في أسفل هذه الحفرة. منذ ذلك الحين ظل منجم مير لغزا كبيرا حير العالم بأكمله،
وبعد سقوط الاتحاد السوفيتي استمر المنجم في العمل بتمويل من العديد من الشركات المحلية. وفي عام 2004 وبشكل مفاجئ أغلق المنجم للأبد، وزعم المسؤولون أن هناك فيضانا دمر كل ما وصلوا إليه، وذلك بسبب توغلهم أكثر من اللازم للوصول إلى عمق أكبر. لتخرج بعد ذلك نظريات كثيرة تربط المنجم بمؤامرة مخفية، خاصة أن المجال الجوي ما زال مقيدا فوق حفرة المنجم، وذلك بسبب العمق الهائل لها الذي بإمكانه أن يمتص المروحيات إليه. وفي الوقت الحالي لا يزال منجم مير عبارة عن حفرة لا قاع لها، كانت يوما ما تنتج أكثر من نصف الألماس في العالم.